ابو فله، هذه اللعبة عربية عراقية عراقيه. حبكم هواية والله هوايه. دقيقة قبل اكمل التعليق، خلينا نجيب الكوفة العراقيه. دقيقة دقيقة، ايوه، اكمل التعليق كذا الحين. طبعا يا جماعه، هذه الكوفة العراقيه، كيف تعرف انها عراقية؟ شوف النهاية هذه. طبعا هذه يسمونها اخواني في العراق، انا ترى من اهلكم وناسكم، بس نسيت ايش يسمونها، اكتبوا لنا تحت التعليقات. نزلت اللعبة من سنتين في 2023. أتمنى أنك تلعبها وتجربها وتدعم الألعاب العربية. أفا عليك يا أخوي، أفا عليك. إذا إحنا العرب ما ندعم الألعاب العربية، من يدعمها؟ اسمها Entity Black Day، 36 درهم يعني، وصار عليها خصم، كانت 48. هذه اغلى من Resident Evil، مو كان السعر مرتفع؟ اخو ابشر، طال عمرك ابشر، دام انها عربيه، والله لو تحطها 100. Okay، حبيت الشاشة كيف صارت سوداء يا جماعه. عطني موسيقى كذا، ان شاء الله اللعبة تكون حلوة يا رب. العب يا المفردات العربية، ندعم الألعاب العربية يا حبيبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. ما شاء الله، حبيت البداية يا جماعة الخير، حبيت البداية، حبيت الكلام العربي. أغلب الألعاب العربية دائما يبدون بدايات بمفردات إنجليزية مع أنها لعبة عربية، فما بالك ان اللعبة تبتدي بايه قرانيه؟ ما شاء الله. بس تذكروا الايه عدل يا جماعه، اتوقع لها علاقة في القصه. يا ابويا شوف يا اخي، احنا العرب غير يا جماعة الخير. انا باخذ عربي 100%، يعني ما اتخيل العب لعبه عربية احط انجليزي. طيب عربي، بسم الله، عربي اخوي التالي اكيد عربي. بسم الله يا جماعة الخير، خلونا نشوف اللعبه، حمستوني على اللعبه. لعبه عربية عراقيه. تنويه: شريكك في هذه اللعبه، شخصية اللعبه الرئيسية هو ادم، مزوده بنظام ذكاء اصطناعي تفاعلي مرن. صمم هذا الذكاء ليجسد صفات الشخصية كما وردت في القصه، والغرض الاهم من وجوده هو ان يكون صديقك وشريكك في هذه التجربه. تذكروا الاسم يا جماعه، ادم. العراق إيه، اخبزك خبز العباس لا تتمادى، اخبزك خبز العباس لا تتمادى، اخبزك. احلى احلى، حبيت حبيت والله. الوضوح قوي يا جماعه، وربي الوضوح قوي. مستوى اللعبة صعب صعب صعب، يعني عادي او صعب، خليها صعب، نحن نحب الصعب. تلميحات لحل الالغاز on، okay، عشان تساعدنا. مؤشر الصحه، كل شيء. تخصيص العلم، جمهورية العراق افتراضي، اقدر اغير. Wow، والله حبيت يا جماعه، يعني افتراضيا جمهورية العراق، عشان كذا اتوقع ان اللعبة عراقية مثل ما كان مكتوب بالتعليق، بس الصومال بعد، فلسطين، قطر، كل الدول العربية موجودة ما شاء الله. المملكة الأردنية الهاشمية، دقيقة، الجمهورية العربية السورية اثنين، سوريا الحرة مو موجودة القديمة، ها؟ Okay، بناخذ العراق لأن اللعبة عراقية يا جماعة. بسم الله. إظهار الوجه، أقدر؟ إيه؟ على بالي انه اسود. شيل شيل، رجع، سكر. لو كنت اسود كان خليتك. مستوى، شلون عراقي اسود؟ في عراق خوال. مستوى الفكاهة، ايه حبيت. ادنى، لا لا، ارفع. مستوى التعليقات، okay. اللعبة النيابة عنك، okay. تنويه: تبغى المشاهدة السينمائية تعتمد على بعض الاعدادات الافتراضية. Okay، حفظ والاستمرار. بسم الله، let's go يا جماعه. متحمس وربي، تحمست على البداية هذه. هذه اكثر لعبه عربية والله تحمست علشانها، والله مو علشان العراق العظيم، عراق على راسنا من فوق، بس اللعبة شغل محترم، احس اني داش على لعبه ثقيلة فعليا. Okay، بسم الله، شكله في نووي هنا. ها، هذه البدايه، okay، بداية لعب جديد. طيب.